السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا غاية. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتي. اليوم جيت وجبتكم معايا لبلاصه بزاف شابه، رانا هنا في وهران الباهيه. اليوم كاين حاجة spéciale داخل، كاين حفلة بزاف هبال دايرينها اليوم وجايبين فيها فرقه البراعم اللي كامل تبغوهم، هادوك اللي غنوا طيط طيط ماشينا، تعرفوهم كاع. ايا روح معايا. يما وطن فريق، يما وطن فريق، يما وطن فريق، يما بروحي طب. يا راجل امك واعرة، يا راجل امك واعرة، يا راجل امك واعرة، سلاميت ونرجع ما تجيبليش حيلة روحها والسود ولا روح، ما تجيبليش حيلة روح، يا راجل امك واعرة. هيلاني نادي وهيلاني نادي، شارع بردي وجبت على الدار، النظر صابون تمشي زمان محلول، وحاول ملول سيروا عليها وإذا راح، وإذا راح سيروا عليها وإذا راح الغربي ولكم الخضرات اللي الراي، سيروا عليها وإذا راح. ما قدرناش، vraiment ما قدرناش درك هذا. هيا وصيو. هيا les Algériens وين راهم؟ Les Algériens! Les Algériens! Les Algériens! Les Algériens! Les Algériens! Les Algériens! Les Algériens وين راهم؟ عشتي ليك انتيا في الفرحة اللي بيا، وبلا بيك انتيا ليا. ماريا ماريا.